الأرز هو الغذاء الأساسي في آسيا، ويحتاج مساحات كبيرة من الأراضي والمياه لينمو. ورغم ازدياد الحاجة إلى الأرز، إلا أن المدن تستولي على الأراضي الزراعية وتستنفذ مصادر المياه. البنك الدولي يحذر من نقص الأرز إذا لم يزد الإنتاج 40%. الباحثون الزراعيون للبنك وجدوا أن أساليب بسيطة كالري المنظم وتسوية الأرض يمكن أن يوفرا ربع كمية المياه المستخدمة في زراعة الأرز. مركز جون إينز في نورويتش في بريطانيا من أهم معاهد الأبحاث الزراعية، والباحثون يحاولون تحسين نوعية الأرز ويركزون على النبتة، مستخدمين تعديلات وراثية لتطوير سلالات يمكنها الازدهار في الظروف الصعبة. ولد علم الجينات في كامبريدج عام 54 عندما اكتشف فرانسيس كريك وجيمس واتسون تركيبة الحامض النووي. وقد عمد الباحثون مؤخرا إلى استخدام تقنية الحامض النووي DNA، وذلك عن طريق أخذ جين وراثي ذي صفات معينة من نبات آخر وزراعته في جين النبات، ويقولون بأن ذلك مجرد نوع أكثر دقة من التهجين. ورغم التأكيدات، فإن التعديل الوراثي للنباتات والمحاصيل أصبح موضع جدال في العلم الحديث في أوروبا ودول العالم النامية. المعارضون للتعديل الوراثي يقولون إن شركات التقنية البيولوجية تتلاعب بمادة الحياة لمنفعتها، مخاطرة بالتسبب في التغيرات التي تصيب النباتات والحياة البرية وتدسها في الدول النامية التي تعاني من نظام رقابتها. في أوروبا شكوك المستهلكين حيال سلامة هذه التقنية أجبر العديد من الأسواق المركزية الكبيرة على استبعاد المنتوجات المحتوية على مواد معدلة وراثيا من رفوفها. في الهند يقيم المزارعون هنا مهرجانا للاحتفال بالتنوع البيئي. إنهم يخشون بأن تؤدي المحاصيل المعدلة وراثيا التي تنتجها الشركات الدولية القوية إلى تهديد البيئة ومياه الشرب معا. وكالة المعونة البريطانية كريستيان إيد تشاركهم في نفس المخاوف. تقرير الوكالة الحديث والمعنون ببيع الانتحار يهاجم بقوة الفكرة القائلة بأن تقنية التعديل الوراثي يمكن أن تطعم العالم، ويناقش بأن الجوع ليس سببه قلة الطعام بل الفقر. عندما يتم دمج سلالتين مختلفتين من محصول ما، فإنهما تنتجان محصولا هجينا، وتقوم البذور المهجنة بإنتاج محاصيل أكثر من النباتات الأصلية. وكالة المعونة تدعي بأن البذور المهجنة التي اشتراها المزارعون توقعهم في فخ استخدام كميات أكبر من الأسمدة المكلفة. عدلت هذه البطاطا الأمريكية وراثيا لتقاوم خنفسة كولورادو، وانتهت بذلك الحاجة لاستخدام مبيدات حشرية كيميائية قوية. هذا الأمر بالإضافة إلى زيادة محاصيل البذور المعدلة وراثيا زاد من طلب المزارعين للبذور المعدلة وراثيا. ويخشى المعارضون من قيام المحاصيل المعدلة وراثيا بنشر مقاومة الحشرات لأنواع أخرى وظهور أعشاب جبارة، بالإضافة إلى تقنية الجين المدمر، والتي تجعل من المستحيل الاحتفاظ ببذور المحاصيل للزراعة مستقبلا. تقول شركة مونسانتو بأن المزارعين يريدونها لأنها تزيد من محاصيلهم وأرباحهم، وتشير شركات التعديل الوراثي إلى أن الحبوب المهجنة لا يمكن استخدامها، لكن المزارعين يفضلونها. قام مجلس نوفلد البريطاني لأخلاقيات الحياة بإبداء رأيه في النزاع القائم، وطلب من مجلس خبرائه المستقلين دراسة فوائد التعديل الوراثي. قدروا بأن التعديل الوراثي سيكون تقنية مفيدة بشرط أن تتم مراعاة السلامة البيئية، ويقولون إنه إذا وجهت تقنية التعديل الوراثي نحو مصالح المزارعين والمستهلكين في الدول النامية، فإنها قد تلعب دورا مفيدا في المحافظة على الوظائف الزراعية والمجتمعات الزراعية. بعض العلماء من الدول النامية يتدربون على تقنية التعديل الوراثي، فقد يستفيد مزارعوهم من التقنية وتجنبهم الاعتماد على الشركات الدولية.